اسبانيا. Nacionalidad española. عندك الوراق جنسية. Hombre. جنسية. Nacionalidad española الفقيه. مزيان مزيان، هادشي كيبشر بالخير. واخا، و انت مطلقه ياك؟ Claro، انا مطلقه، كون ما كنتش مطلقه ما غاديش نطلع. واخا، اش بغيت نقول لك، علاش طلقتي؟ Eso asunto personal الفقيه. ما كنفهمش انا الاسبانيونيه، no hablo. يعني هذاك الشيء كيكون شخصي بيني وبين راجلي، كيبقى هذاك الشيء بيني وبين راجلي. الشخصي، قلت لك اشنو هو، لا، شنو السبب الكبير زعما، واش كنتي كديري المشاكل انت؟ No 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 no، ماشي المشاكل، no، هذاك الشيء كيبقى شخصي. طلقت بيني وبين راجلي، كيبقى هذاك الشيء شخصي بيني وبين راجلي. كنتي نكاره، انت نكاره، انت مرا نكاره. شناهي نكاره؟ كتنكري؟ No no no. ولا كنتي قبيحه؟ لا، ما قبيحه، ما كنقول ما والو. كان ال problème ديالو هو، بالحق هذاك الشيء كيبقى بيني وبينه. دابا هو اللي ما غلط داعي ياك؟ لديك هو اللي غلط. الاسباب. هو اللي غلط ماشي انت. اه، هو اللي غلط. عمر شي مرة طلعت قالت لي انا اللي غلطه؟ لا، شوف، حنايا حتى واحد ما معصوم من الخطا، حنا كاع كنغلطوا. أنا اللي بالحق لا عصمتني كانت شي بالأفكار غلطه ديالك. بالحق لا كانت شي غلطه كبيرة لا يغتفر عليها. واخا زيد، انا اللي تعصمت بهاد الافكار ديالكم. ما عمر شي مرة قالت لي ما انا غلطه، علاش ما كانش كنت مرة؟ غلطه، شوف الفقيه، انا كون كنت غلطه غنقول لك انا اللي غلطه، pero كان هو اللي غلط، صافي. غلبتيني، واخا ماشي مشكل. No، لا، كون كان عندي انا الخطا نقول. حنا كنا ما معصومينش من الخطا، المراة كتغلط والراجل كيغلط، ولكن الانسان مني كيكون فيه الغلط خاصو يعترف به ويصحح الغلط ديالو. واخا لا، ماشي مشكل، غوتي عليا وتصلصلتي عليا. لا والله ما قاصده، زعما حيت قلتي لي ما كايناش شي مرة اللي ما كتقولش الغلط منها، pero انا غير قلت لك الحقيقة اللي كاينه، انا ملي كيكون فيا ال défaut كنقولها. واخا لالا، ما عندك حتى برية بعدا. انا عندي، انا رانا جده انا. انا عاد سولتك. وقت انا جاوبتك، انا رانا جده، ولكن ولدي في دارو مع مرته وولده، انا كنعيش بوحدي. انا سولتك على البلية، ما مبلياش. لا والله لا، البلية ويلي حشومه، لا حاشا. واخا، وكتصلي ولا ما كتصليش؟ لا، رو كنصلي، والله حتى كنصلي. اليوم اش صليتي؟ اويلي لا، اليوم صليت. سولتك اش صليتي. وهذه راه اسئلة ما نقول لك ماشي في محلها. اشني شحال اركان الصلوات؟ خمسه، مع الصباح كاين انا عارف. الفجر وكاين الظهر. الان صليت. العصر. قلت لك على حد الان صليتي اليوم، انا سؤالي واضح، ما قلتلكش شحال كتصلي من الصلاة اليوم. ودابا صليت الظهر، باقي العصر ما صليتوش. مزيان، الله يتقبل. اللهم امين. انا عارفك عارفه اركان الخمسة والصلوات، الصلاة زعما قلت لك، انا قلت لك شحال صليتي اليوم وصافي، الله يحفظك. صليت، الله يتقبل، داكشي كيبقى بيننا وبين الله. مزيان هي، ولكن انت هذاك الراجل اللي كيسمع انت خصو يعرف المراة اللي غادي يدير معاها يدي واش كتصلي ولا ما كتصلي. واخا، وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ خاصو يكون في عمره ما بين 48 والفوق. ما بين 48 تالي ذاك الفوق اللي بغيتي. 50. 56، واخا. كي داير هذا الراجل بغيتي مواصفات، الله يسمعنا على اخبار. مواصفات يكون عنده بعدا القامة ديالو، الطول، انايا عندي طول، خصني واحد الراجل اللي يكون يعني نكون انا وياه متقاربين، ما شحال يكونش الطول؟ انا عندي مترو 76. وهو شحال بغيتي؟ هكاك مترو 79، مترو 80. اييه، ومن غير الطول؟ يكون راجل ظريف، ويكون راجل يعني شخصية، ويكون يعني شهامة، يكون personalidad، يكون يعني مسؤول عليا وعلى راسو، يكون يعني ما فيه التبلية، ما يكونش كمي، ما يكونش يشرب، يكون يخاف الله، يصلي. ولا كان في المغرب؟ لا. No. نجي نقول لك صراحة، أنا عندي ال nacionalidad española ونقدر نجيب وخدمتي وكل شيء، ولكن لا. علاش لا؟ قلتي ديك لا قاصحة شوية، علاش؟ لا، ما نقدرش نجيبو انا من المغرب، اسمعني اسمعني. لا، بحال اسمعني. لا. نجيبو. قولي لي علاش. اسمعني الفقيه. غنجيبو انا في عمره. انا كنبغي شي واحد عنده يعني 56، 54، 52، يعني الا جبتو غيبدا من ال zéro، يعني من يعني في اللغه، في الخدمه، يعني غيبقى لي يعني التقاعد، قريب للتقاعد. ما يمكنش يعني غادي نجيب واحد من المغرب يبدا معايا من ال zéro. D'accord. يعني نكون واضحة من الاول، ما نكذبش على شي واحد من الاول. دقيقة دقيقه، الله يجازيك بخير، واحد دقيقه. OK، ماشي مشكل. عليكم. الو الو، ادوي يا صاحبي، دوي. الو، ودار بيضا. واخا معنا ملكه عندها 51 عام، تبارك الله، طالعه في 20. بغات شي واحد، ساكنة في اسبانيا، عندها الجنسيه، ال nationalidad، الله يبارك، ما مبنياش وكتصلي، وبغات شي راجل من 48 عام حتى 56 عام. ياك هادشي اللي كاين؟ اه، ما يكونش كمي. اي، ما يكون عنده تابليه بالعموم. ما يكونش مبلي ويكون الناس معقول. يوسف، شكرا. شكون اللي مهتم بهذه البركة هذه؟ كتب لي انا شي واحد من 48 عام من الفوق، ياك 48. بلاتي نشوف هذا السيد. طلع اخويا الشرقاوي. هاد البركة. بلاتي، زيد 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 زيد. شكون اللي مهتم بهذه السيده؟ راه كاينه في اسبانيا وراه الجنسية ديالها. شحال عندك د الوليدات؟ ما سولتكش. عندي واحد مزوج. وديك البنيه؟ لا، ما هذيك بنت، هذوك بنات صاحبتي. هكاك، الله يتقبل. لا، ما عنديش البنت، انا عندي وليد واحد، صافي. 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 احسن حاجه. وليد واحد صافي، دارتها هو الحياة ديالو، كيسكن مع ولده ومع مرته، الله يجعل البركه، كلهم مسؤول على راسو. شكون اللي عنده من 48 عام الفوق؟ شكون اللي عنده من 48 عام الفوق لهاد السيده؟ Résidence البولماني. كيفاش؟ انتيا واش غتبعي الراجل فين كاين هو، ولا هو خصو يجي عندك حتى البلاصة فين كاينه انت؟ هذيك الساعة كتبقى، ديك الساعة غتكون مفاهمه بيني وبينه. ها واخا، ما قلتي كلام ديال العيب. شكون اللي عنده من 48 عام؟ مرحبا، صيفط عليا السي فقيه. الف عمرك. ولا صيفط عليا مالا ولات كارطه. الف عمرك. السلام عليكم. لا لا خويا، لا لا، ما عندوش الاسلوب هذا من الاول. حتى ما عندوش بعدا، ما عندوش بعدا، ما كاينش. ما عندوش الاسلوب اولا، ما عندوش الاسلوب، غير بديك الكلمة اللي قال ما عندوش الاسلوب ديالو، zéro. علاش قال؟ قال لك صيفطها ليا الفقيه. اش نصيفط؟ زعما صيفط. انا وانت شكون هضر معاك انت؟ انت كتجبدي لي عيب مع عباد الله، انت عودي اسكتي. ما قالش عليك انت، قال لك صيفط ليا، صيفطها ليا، زعما كيقصد الكاميرا ماشي انت. غادي ندرنا في راسك. وراه تطلع عاد قالها لك. ولا ما هضرش عليك انت، انا هبطته حيت هو اولا صافي يلا. ماشي كبير باين. السماح السماح السماح. انا هبطته حيت باين مع واش هذا عنده 48 عام باين عليه. Non، ما عندوش. باقي صغير. انا داكشي هبطته، هو ما قصدكش انت، هو كيقول الكاميرا. انا هبطته حيت ما عندوش 47 عام، باين باقي صغير، هذا مازال خصو يتردع. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي؟ يكون من 48 عام للفوق، يكون في اوروبا. شكون اللي عندهم 48 عام للفوق وساكن في اوروبا لهاد السيده؟ هاد السيدة راه سميتها ملكه. قولي شنو سميتك والعمر ديالك وانا كنقلب. سميت ملكه، العمر ديالي 51 عام، ام وجده، عندي الحفيد، وكنقلب على شي ولد الناس ما بين 48 56. ما بين 48 عام 56 عام. يلا واخا نشوف.